انا من اختي كانت تغضب القيس يامات بكري كانت تغضب، اما كانت كل خطره تقول لها انت كيف كي تغضبي لي كل عطله تجي تاع الدراري تغضبي. قالت لها ما هو المشاكل، ها ما دارليش، ها ما عمليش، ها. قالت انتم كاع العام راكم هاك. انا شفت لي تغضب، قالت لها الله الله، هذيك الصغيرة اللي عندها 19 ما تعرفش، انتم راكم كبار. قالت لها ما باقيلكمش غضبه، وانا ما باقيش نبقى انا وياكم، انا وباباكم وخوتك انا في وسطكم. قالت لها سمعي، جبتي ولادك وخريتو، دارت كساتها وراحت لمت كاع دوك كبار ولادها، ولاد مقلعتها، لمتهم كاع وداتهم عند باباهم، طبطبت عليه وطاتهم له، خلات له دوك اللي يردعوا معايا، تخلي ما خلي هذا خلي. قالت هاي ماكش في الفيترينا باه تربي، انا ماشي باه نربي لولادو، خليهم تما يشطنوه، غير الصغار هادو اللي ملكه اللي خليهم الحليب اللي ما نطيش خليهم من بعدهم عليك، بس تاع الكبار اللي يعرفوا اللي يقراو خليهم يجنوا عند باباهم. وقالت لها سمعي، تليفون ممنوع، جيبي لهنا تليفون. دستته لها، قالت لها ما كاش تعيط، ما كاش تعيط الو تعيط هذا تباتي تهضري معاه الصباح ومن بعد تقولي لي غضبه غضبه كي دعوتها من يستقسيك على الدراري. وقال انا كنت ما عندي تا غضبه، انايا عندي غضبه كلشي مقاطع تيجي يديك. من جاب يدي من لحقت العطلة تاع الدراري جاب يديها، قالت له شا جيت دير؟ جيت كي داك القط المسكت، جيت كي داك السلوقي داخل الدار. قال لها ها جيت نرد مرتي ومنا والدراري مغابنين. قالت له علاه ترسلها؟ ها قال لها الظروف راكي عارفه بنتك وكاع وكلشي اللوم يديرها في الطفلة. كي لحقت 15 يوم خاطر ما كان دايرت لهم test فاقت، قالت له انا عارف بلي دوك كي تلحق العطلة يجي يديك، خاطر خليت له ولاده. كي لحقت العطلة جاب يديها وقيلا قالت له وقيلا نمشي خدامه عندك باه تربي الدراري ودير منه، وانت كل عطله تديها تبغي تلم الدراهم، عينك بيت شي حاجة، عينك بيت شي لوطو ولا. قالها لا لا، قالت له اسكت، راني نهضر قلنا اسكت. قالت لها كي تسمعي خليك دوك تروحي ما نبعدكش على ولادك، بصح الخطرة الجاية كي يدير لك حاجة عيطيني انا نجي تما، غاضبي في دارك، تغاضبيش في دار والديك، خوتك ما يبغوش وباباك مريض ولادك يصدعوا. قالت لها انا نجي تما ونقعد، الماكلة والشراب ويعطيني بان حمام، والبدعيه اللي كانت تنشرها في الدار تنشرها هنا عنده وكل شيء، ويدير كاش حاجة خوتها يجوا يدقدقوه كاش حاجة منها. قالها لا لا، من تما تقول مغرف حامية ضربتيه للفم. روح دروك قول لها تجي تغضب، والو والو، تقول له دوك نعيط لما، يقول لها صايه وانا شهدت لك عصاية، ويخرج يدخل الباب. خاطر امو لا راح تما وقعدت تروح انت ونوضها وتزيره بالمعاير وتبهد له وكاش يجي حاجة يروح نروحو حنا ندقدقوه. هيا مليحة هكا، عينك بيتا غاضبي ما تروحيش داركم كيما نتوما، عيطي لامك وغاضبي في دارك. اش قاعد كي تروح يدير كراعه تقابلها مرا، يقابلوه يلم الدراهم، يقابلوه بزاف صوالح، تقابليه انتي كنتي مرفذه عليه الحبوبه كحلة، اقعدي في دارك ما تروحيش لداركم، تدي كابتك وتروحي لدارك ما كاينها البهامس في دي السينما راكم دايرين، والله راكم كاشفين رواحكم، ليكشفكم ان شاء الله.